يا اهلا وسهلا، امروا قولوا. والله مختارنا جيناك بشغله وما حد يحلها غير انت. قولوا شنو الشغلة حتى اقدر اساعدكم بيها. مختار، تدري احنا عندنا قاع، احنا جاي نسقي بالزرعات، وجاني واحد ضربنا على راسي وانا طحت بالقاع ودزيت ابني حيسقي بعد ما لقيته. ومختارنا اني نقدته، لقيته واقع وشلته وجينا على الله وعليه. هسه انتم روحوا وارتاحوا بكم خير ودلل. والله ودك مختارنا بعد ما نوصي. الله ياكم الله ياكم. الو، ها عباس، خوش شغل خوش شغل هذا، عاشت ايدك. يلا تعالوا خلي يكون الباب مفتوحة. ولد اي حركة من المختار نكتله ونطلع قبل. يلا. ها مختار، طلبت الفلوس؟ يا زعيم، في شغلك تستاهل هواي فلوس. شلون لعد؟ انا عباس عضلة، احل لك اكبر مشكلة. على هذا حكيك تستاهل ما يعني مو بس الفلوس. هاي فلوسك كاملة. تلزم هاي الفلوس، بعد تحتاج شيء مختار؟ شغله اخيرة، جباك على ابن الشيخ، تحس انه مشكلة هذا. اقول لك شيخنا، هاي روحتنا للمختار ما مرتاح له واشك عنده شيء هذا. انت مالك شغل، يندقون بالشيخ شو راح اسوي لهم؟ ها شباب، زعيم. اسمع ابو درع، تروح للشيخ قل له ابنك موجود عندنا، واذا ما اعطاك فلوس قل له نذبحه. صار زعيم. انا الشيخ يخطفون ابني وصيح انا اعلمهم. شيخنا شلون هذا الشماغ عليه؟ يا شماغ انت؟ انا افكر بابني، شو رايح لك؟ شيخ انا حزام ظهرك، شلون اعوفك؟ الزعيم دزنا على الشيخ وطلعوا هذول اثنين، راح يورطني بس عادي اروح. وين الشيخ بيكم؟ تفضل اني. انت منو من دازك؟ انا واحد من رجال الزعيم وابنك يمنا، ويقول الزعيم اذا ما تعطينا فلوس نقتل ابنك. يلا في مال الله. بسيطة انا اعلمكم. امير روح جيب سلاح وتعال خلي احقه. صار شيخ. امير.